زين الجنين هو منين جاي؟ جاي من امه وابوه. يعني شنو هو؟ جايب معلومات من امه ومعلومات من ابوه. هاي احنا الست مبادئ اخذناها، ست مبادئ فصلناهن تفصيل، ست مبادئ ما كان بهن اي شيء واي خلل واي تقصير. جسم اريد اشمره بالكهرباء، هذا الجسم اريد اشمره وين؟ بالكهرباء. ماذا يحصل عند قذف جسيم باتجاه عمودي على مجال كهربائي؟ كل ليس بعدها فعل أو شبه جملة وتنتهي الجملة يعني اسمها ضمير مستتر.